كيفكن صبايا؟ رح سويلكن اليوم مندي بنكهة الشوي. بيلزم الدجاج، بنضيف عليها ورق الغار والكركم والقرنفل، وعندنا البهارات حاططلكن اياها بصندوق الوصف، فيكن تشوفوها على اليوتيوب. بنضيف لها ملح حسب الرغبة ومي خليها تغلي. عنا هون حطينا بالطنجرة زيت مدخن. هلا بفرجيكم طريقة تدخين الزيت مشان تعطينا نكهة الشوي. بنضيف لها بصلة منقليها، عنا هون توم وفلفلة، وعنا جزر مبشور بنقلبها منيح. عنا هون الرز غسلته ونقعته تقريبا ساعة، بضيفه له بقلبهم. طبعا الزيت هو اللي راح يعطي نكهة الشوي لأني أنا دخنته. بنضيف عليها مرقة دجاج وبنغطي عليها لحتى تستوي على نار هادية. هاي طريقة التدخين الزيت. بنحط الزيت بالطنجرة، وعنا هون صحن حطيت فيه ورق السلوفان، بحط فيه الفحم بهاي الطريقة. بنحطها جوا الزيت، طبعا ما بنخليه يدخل عليه الزيت، ونحط له شقفة زبدة مشان يساعد على عملية الدخان، وبنغطي عليها بإحكام مشان ما يطلع الدخان لبرا، مشان يتسرب الزيت ياخد نكهة الشوي. بنخليه 10 دقايق. هون بعد ما دخن الزيت بعد 10 دقايق، نستخدم هذا الزيت لدهن الفخاد اللي سلقناهم. بنضيف له بعض من البهارات اللي حطيتها أثناء الغلي، وبنحطه بالفرن تقريبا 7 دقايق 8 دقايق لحتى يحمر شوي بس. هذا الزيت راح يعطينا نكهة الشوي. وهيك صار معنا الطبق جاهز. فينا نزينه بالمكسرات، بالكاجو، باللوز، بالصنوبر، ونزينه بالفلفل والبقدونس. صحتين عافية.